هذه شماعة كما قلت أنت، الناس l'Espérance معناتها برهنت أن في عهد سليم وفي الثمانينات وقبل سليم وبعد سليم، Espérance كما l'Espérance، Espérance une équipe معناتها bien structurée، équipe منظمه، équipe معناتها professionnelle اتم معنى الكلمه. معناتها احنا اقوى من برشا جمعيات في الاداره، في الهيكله، في الملاعبيه. ايش تحب انت؟ معناتها مانيش باش نقول لك في المسؤولين اللي قاعدة تخدم. الناس تلوم علينا كيفاش نجيبوا في الجوارات في الجزائر. فما ناس قاعدة تخدم، تعرف الناس اللي قاعدة تلعب بالقديه. يا اخي جبنا جوارات معناتها n'importe quoi، تشوف الجوارات تلعب عندنا. معناتها فما ادارة قوية برشا، فما ناس قاعدة تخدم، كل واحد في معناتها مكانه نتاعو قاعد يبرز، نقول احنا معناتها. فهمت كيفاش؟ هذا معناتها الحديث هذا كيفاش تهز. يا اخي ما شفناش احنا 2015 كيفاش هزت championnat ال Club، و2007 كيفاش هزت l'Étoile ال championnat. حتى ما يقولوش يحكوا على les arbitres. L'Espérance طول حياتها قوية وتبقى طول حياتها قويه، على خاطر équipe معناتها مشي رئيس جي رئيس، حمدي المدب قاعد يخدم في خدمة كبيره، سليم شيبوب عمل خدمة كبيرة واللي.